السلام عليكم شباب، اهلا، شلونكم؟ شو اخباركم اليوم؟ ان شاء الله زينين. اليوم معاكم فيديو جديد، والفيديو راح يكون هالمرة فيديو مختلف تماما، لان هالمرة راح نلعب شي حلو، راح نسوي سلسلة كاملة. هالفيديو راح يكون تعريفي وراح تكون سلسلة اسمها Hard Life. لا بس ما قلت لكم الساعة قبل لا انشر هذا الفيديو، راح تكون هاي سلسلة مال ماينكرافت، راح نسمي هاي السلسلة Hard Life، راح تكون يومية حلقة وراح نلعب. المهم شباب، والهدف من هاي السلسلة انه احنا لازم هاي ماينكرافت نختمها، يعني هسه مو من البداية، هسه منا لحد ما نوصل للتنين ونكتله. فاحنا راح نكون يومية حلقة، وهاي راح تكون الحلقة الأولى. الحلقة الأولى ما راح أسوي بيها هواي أشياء، راح تكون بمجرد حلقة تعريفية ونتعرف، يعني أعرفكم عن هاي ال Hard Life، الحياة Hard Life، الحياة الصعبة. لأن أنا مخليها هسه بالإعدادات، أنا خليت مثلا، شايفين هاي easy ما أدري شنو، هسه الظاهر أمامكم بالشاشة، أنا مخلي هاي hard موجودة، هاي الظاهر أمامكم hard، أنا هاي اللي مخليها. شنو بمجرد ما شو اسمه ال hard life، الحياة الصعبة، واحنا راح نجرب نعيش على هاي الحياة وهاي. فاحنا ما نريد يعني شوية نطول وهاي، فراح نبدي نجمع خشب ونسوي أشياء وهاي. نبدي نجمع، راح نحاول هو احنا هسه مهامنا هسه راح تكون مثلا كل حلقة مهمة، مثلا هسه نقسمها مهام، راح نسوي الحلقات أفضل. هسه راح تكون المهمة الأولى إنه نجمع خشب وندخل كهوف ونجمع iron و diamond وهاي. المهم يا شباب، هسه نحلل الخشب وراح نبدي نسوي أغراض بداخل، نسوي هاي ونجيب أخشاب. حلو، نخلي ال crafting table هنا، خلينا يعني بمجرد يعني إن شاء الله سوينا بيوت وهاي. هسه لازم ناخذ لنا سيف و axe و pickaxe، ذني أهم شي، هن ذني الأشياء. هسه هذا الخشب الزايد، ذني مو زايد، بينما هسه 3 راح نحاول هسه كمان المهمة الثانية، هسه نروح نقتل حيوانات على مود نحصل لحم. حلو، ها بقرة، وأهم شي نقتل خرفان على مود نحصل صوف وننام. وهذا الثاني، هذا خنزير، استنى، صح لحم الخنزير حرام، بس يعني ماينكرافت ولعبة وكذا يعني ما يضر. بس المهم احنا راح ندور لنا على حيوانات. هاي حلو، لا مو عبالي كهف. المهم يا شباب، هسه احنا ندور. حلو، هذا خروف، الخروف لو انا ما اريد خاف يطيح هنا بالماي، راح اكتله هنا. انت شو تقول؟ اكتلك ورا امك؟ لو اوفا خطية لا يبكي. يلا هذا الخروف الثاني، خروف الثاني. حلو، هاي مرتين اشوفها بلا غباء. دورنا على خروف. احنا الوقت اهم شي نستغل الوقت. شوفوا ها، وعندنا مثلا بهاي السلسلة، يعني شلون اقول لكم، لازم ما نموت اكثر من 10 موتات، ما نموت اكثر من 10 موتات، يعني تقدروا تقولوا هيجي. بس المهم نحاول نصعد هي المنطقة. شنو هسه؟ حلو، هسه صوفتين عندنا، بقى نقتل لنا بعد آخر خروف نقتله ونحصل. ما هذا صغير يعني بلا فايدة إذا نقتله. المهم شباب، احنا بعد راح نسوي سلسلة ماينكرافتية. هي هاي راح تكون سلسلة باسم hard life او بمعنى الحياة الصعبة، وان شاء الله راح تعجبكم هاي السلسلة وراح اكمل بيها لحد ما نخلص السلسلة. يعني ورا ما نخلص السلسلة اريدكم تعطوني افكار شو اسوي، مثلا قصص مثلا عن شخصيات حقيقية والعاب، هاي اي شي، العب لي لعبة حلوة مثلا، اجرب لكم العاب، اجيب لكم العاب حلوة. المهم يا شباب، وانتم اذا هاي مثلا طلبوا لي السلسلة اسويها. ذنية الدجاج ما اريد، انا اريد وين شو اسمه هذا؟ شنو ذاك اللي هناك؟ ذاك اللي مخلي عليكم دائرة ثاني، صار عندي فضول اشوفه، لو ما افتح ذا ما اشوفه. الفضول يقتلني. شنو هذا؟ شو يلمع شباب؟ شنو هذا؟ اريدكم هذا شنو هذا؟ كتبوا لنا بالتعليقات هذا شنو هو هذا شنو هذا؟ فايته بالله. شنو هذا؟ هاي نبتة، شنو فايدتها؟ والله ما لها فايدة شي والله. شنو هاي شباب؟ شنو هاي النبتة؟ ما اعرفها، شو ما اعرف شي نبتة، انا ما شايف، هاي اول مرة اشوفها باللعبة. شباب اكو فقرة، راح اسوي فقرة بالسلسلة عن كل يوم سؤال، والسؤال مال اليوم هيك اجا صدفة. هذا شنو؟ جاوبوني. هذا بالله خلنا اعرض لكم اياه. هذا what is this؟ ما هذا؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ اتمنى تجاوبوني. هذا شو يلمع؟ wow، ماكو شي، ما شايف انا شي. المهم يعني اذا هاي انتم بعد جاوبون. شنو ذاك والله؟ ها مو مال عاملة من نثر لو ترى شنو enderman ذاك والله. دولفين، الدلافين والحياة المائية الجميلة. والهذا شنو هاي والله؟ عالم ال Nether، هاي من البداية لقينا هاي مال عالم ال Nether والله. صندوق حلو حلو هذا صندوق والله، شو بداخله؟ اخ شو قاعد يقتلون حي. لا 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 لا، مواردي مواردي، اغراضي، اشيائي، اخ oh shit، شنو هاي؟ متيت وغراضي وصوفي وراح تغرب الدنيا. هذا ما ادري شنو، ما عرفنا اللي هسه، ما اعرف غراضي. الدنيا صارت ليل، مشكلة شباب. راح مر شو اسوي؟ خرفان ماكو، دنيا محترقة عندي. What is this؟ شو اسوي شباب؟ هاي حلوة شكلها والله، يعني كانها شجرة مال زينة ما ادري شنو، يعني هيجي. جاوبوني شنو هذا؟ كتبوا لي بالتعليقات، مو تعوفونه، اريد اعرف شنو هاي. شنو هاي؟ لازم انا هذا ما ليل ما اقدر انزل، بس هاي يركضون وراي، مشكلة. زومبي جالي هلا، وهاي مو خوش سالفة. شوفوا اذا اجاكم هيجي زومبي لا تهرب، لا تسوي لهم اي شيء. شو تسوي لهم؟ تباوع لهم هيجي وتقول لهم مع السلامة، bye bye، وتطقها احلى ركضة بالتاريخ. وين اشرد؟ اخوي عامر اركض الخطر، الله لا. هيجي افضل. احسن شي ممكن نسويه الهروب. skeleton، يلا اشرد. وي بالماي الأجواء والمناظر، هاي مناظر الطبيعة. باع هلكم تقطعون وصمموا عليه، شوف شلون منظر حلو. باعوا لا شي قطعوا وصمموا شلون هيك أشياء كذا. صعد صعد صعد. هذا والله ما عرفت لحد الآن شنو هو. المهم يا شباب هسه احنا موجودين. شوفوا احنا مثلا كل يوم هو مثلا هذا راح اقدر، هاي الحلقة الأولى اللي اليوم الأول. خلصناه من اللعبة ومن السلسلة. الحلقة الأولى خلصت، ولا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل زر التنبيهات، وبس، مع السلامة.